الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، العقيدة التاسعة: لا يشبه الأنام. لم يزل الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى ببيان عقيدة التوحيد، وقد بين صفة من صفات الله تبارك وتعالى لا يشبه الأنام، أي أن الله جل وعلا لا يشبه الناس، كما أن الإنسان يحتاج إلى العيون لينظر، وأنه يحتاج إلى الآذان ليسمع، وأنه يحتاج إلى اللسان ليتكلم، وأنه يحتاج في وجوده للأعضاء. وأما شأن الله تبارك وتعالى منزه عن ذلك، أن الله جل وعلا يسمع دون احتياج الآذان، وأن الله تبارك وتعالى ينظر دون احتياج العيون، وأن الله جل وعلا موجود في كل مكان دون احتياج المكان والأعضاء. هكذا قال الإمام الأعظم أبو حنيفة رحمه الله تعالى في كتابه الفقه الأكبر: ويقدر لا كقدرتنا، ويعلم لا كعلمنا، ويرى لا كرؤيتنا، ويسمع لا كسمعنا، ويتكلم لا ككلامنا. وأما الكلمات التي وردت في القرآن الكريم وفي الأحاديث الطيبة، مثل كلمة يد، كلمة ساق، كلمة وجه، عين، كما قال الله تبارك وتعالى: واصنع الفلك بأعيننا. وقال الله جل وعلا: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود. وكذلك قال: يد الله فوق أيديهم. وكذلك يقول: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ما معنى بهذه الكلمات التي وردت في القرآن الكريم لذات الله تبارك وتعالى؟ فجدير بنا أن نعلم ما المراد بهذه الكلمات. فمذهب أهل السنة والجماعة أن المراد بهذه الكلمات الصفات لا الأعضاء، الصفات، ولا يعلم معناها إلا الله. مثلا كلمة يد في الآية المباركة: يد الله فوق أيديهم، نقول أن اليد لله جل وعلا ثابت، ولا نعلم معنى اليد ولا نعرف كيفية اليد. وكذلك الساق ثابت لله تبارك وتعالى، ولا نعلم معنى الساق، وكذلك لا نعرف كيفية الساق. وهكذا أن العين، أن الوجه ثابت لله تبارك وتعالى، لكننا لا نعلم معنى هذه الأعضاء ولا نعرف كيفية هذه الأعضاء. هذا هو مذهب أهل السنة والجماعة. وأما مذهب بعض الناس، هم يقولون أن اليد لله تبارك وتعالى ثابت، ويبينون معنى اليد ولكن ينكرون كيفيتها. وكذلك أن الساق ثابت لله تبارك وتعالى، ويبينون معناها وينكرون معرفة كيفيتها. هذا الفرق الواضح بين أهل السنة والجماعة وبين مذهب بعض الناس. فلذا نترجم، أي نحن أهل السنة والجماعة نترجم بهذه الآية: يد الله فوق أيديهم. يد الله أي اليد كما يليق بشانه، لا نعلم معنى اليد ولا نعرف كيفيتها. وهم يترجمون لهذه الآية بهكذا: يد الله فوق أيديهم، معنى اليد العضو الجارح، وأما الكيفية لا نعرف. هذا هم يقولون. وأما نحن نقول لا نعرف معناها، وكذلك لا نعرف كيفيتها. هكذا قال
الإمام الأعظم أبو حنيفة رحمه الله تعالى في كتاب الفقه الأكبر، فيقول: لا يقال إن يده قدرته أو نعمته، لأن فيه إبطال الصفة، وهو مذهب أهل القدر والاعتزال. انتبهوا بهذه بألفاظ الإمام الأعظم، فيقول: لا يقال إن يده نعمته أو قدرته. لماذا؟ لأن فيه إبطال الصفة، وإبطال الصفة، وهذا هو قول الاعتزال والقول القدر. وهذا مذهب المتقدمين من أهل السنة والجماعة. أما بين المتأخرون من أهل السنة والجماعة معاني هذه الكلمات. لماذا؟ لكي لا يوقع الناس في عقيدة التجسيم. فيمكن أن تجول في خاطرك سؤال: إذن ما الفرق بين مذهب المتأخرين من أهل السنة وبين مذهب المعتزلة؟ فنقول: بين المتأخرون من أهل السنة والجماعة معاني هذه الكلمات على سبيل الظن لا سبيل القطع، وأما بين المعتزلة وأهل القدر معاني هذه الكلمات على سبيل القطع لا سبيل الظن. هذا هو الفرق بين مذهب المتأخرين من أهل السنة ومذهب القدر والمعتزلة. لو تريد أن الشرح المزيد والتفصيل بعجرها وبجرها، فعليك كتاب أستاذي وسيدي محمد إلياس قهمن حفظه الله تعالى، الملقب بمتكلم الإسلام، والذي يشار إليه بالبنان وعلى صيته في الآفاق، وألف كتابا وسماه القواعد في العقائد. نسأل الله تعالى أن يوفقنا العقيدة الصحيحة.